السلام عليكم خاوتي، j'espère كاع راكم bien. مازلنا مع افضل محلل في العالم ماسترو بن شيخ، المنافس الوحيد لعلي بن شيخ. جميع واحد عنده شك داير كيما هاك خاوتي من الاخر. المهم خاوتي، اليوم راح نحكي على واش صرا في افضل بطولة ترفيهية في العالم، Coupe d'Afrique. راح نحكوا على مسار افضل منتخب في افريقيا وفي العالم اللي راح يربح الارجنتين في Coupe du monde و joueur ديالهم راح يسقي لميسي، وراح نحكي على رايي على هاد البطولة مع الاخر، malgré que ما يهمش، mais اللي ما يتفرجوش داير كيما هاك. لا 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 لا، حلات لي ياك، سمحولنا خاوتي. المهم خاوتي، قبل ما نبداو تنسوش ديروا j'aime، abonner، mais vraiment ما بقناش على ال 1K، 40 abonnés برك. ما تنسوش تصلوا على النبي. و déjà علاش طولت باش ما درت فيديو ولا واحد ما intéressé؟ هاي خلاص، ما كلها يا اخو، نبداو direct. Allez jouer, on va gagner. Viva la vie, viva l'Algérie. Allez jouer, on va هي مسيرة المنتخب الوطني هذا العام كانت جد جميلة، mais انا وحدي مانيش شايف فرق بين هذا العام والزوج النسخ اللي فاتوا. شغل اللي خرجنا بدوري المجموعات normal يا، وكانت باينة بلي شغل رانا خارجين خارجين، خاطر منتخب كيما الكونغو تربحوا في دقيقة 118 وبالسيف يا. وفوق كاع هذا تستناني نفرح ونخرج ن défiler ونقول واه واه الحمد لله، هذا كاع خاطر ربحنا الكونغو. لا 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 لاكم من نيتكم يا خو، sérieusement. المهم وراه لعبنا contre النيجر، شغل تاع الصح منتخب صعيب وعنده اسامي، mais malgré que كانوا déjà متضاربين قبل الماتش وخرجت هضره باللي اوسيمان هذاك دوك يولي للدار. malgré كاع هذا mais غلبونا وحنا اللي ولينا للدار. ولا هنا يجوا بزاف اسباب تاع الخسارة خاوتي، واللي من بينهم ضعف الدولة العثمانيه. لا لا، sérieusement، السبه الاولى باينه، هذاك l'arbitre عيسى سي اللي يدخل direct في ال blacklist تاع الجزائر. اصبر، راهي ما اسمهاش blacklist خاطر فيها غير الكحالش. اصبر دوك يزيدوا لهم زروقي باش ما توسوليش. بالحديث عن زروقي، مسكين عاش ال prime ديالو قيس 10 دقايق برك، دار assist شباب، mais ال match اللي موراه direct عاود ولا ال niveau ديالو عاود ثقبها تاني. خاوتي، انا عندي نظرية باللي زروقي يعرف يهدر خاوتي، لسانو شغل معسل، على بها دايما les entraîneurs يعيطولو، ومهما ثقبها تلقاه في ال compétition اللي موراها قاعد يلعب. ان شاء الله بك ما يعيطولوش في Coupe du monde. ميسي تروح تقابلو بزروقي يا خاوتي، راك تحرش من 45 مليون بنادم تروح تقابلهم بزروقي يا. و déjà السبب الثاني هو بيتكوفيتش خاوتي، عمرك déjà كي دخل زروقي راهو ماهوش مليح تكتيكيا يا، ما تقول ni مليح ni والو. و déjà même هذاك التبديل تاع بلبينة وزروقي خرج محرز اللي قاله له، ماشي même pas هو. عمرك تحسوك شغل انشيلوتي متيمو خاوتي. تسمى بيتكوفيتش يرحل. عن بالي بلي ما عادش توافقوني اليوم، mais يجي نهار وراح توافقوني خاوتي، دوك تشوف. Coupe d'Afrique تاع هاد العام صراو بزاف عفايس bizarres خاوتي، واللي على جالهم وليت شغل نشوف باللي Coupe d'Afrique تاع العام اللي فات اللي لعبنا فيها في التراب خير من تاع هاد العام. واولهم هما هادوك السوسيالات اللي كد البغوله وعقلهم تاع مراهقات، اللي خرجوا زعما يقولوا انا مازا ديالي، انا زيدان ديالي. عمباك هادوك تشوفهم تحت تقيه يا. كنت ناوي نهضر عليهم في واحد la vidéo تاع تيك توك réaction، mais في الاخر annulé ت، ما حطيتهمش وزدت annulé ت la vidéo تانيت. بين قوسين خاوتي، داك قاعد تبع la vidéo حتى لهاد الدقيقه، ما تنساش دير j'aime و abonner و surtout commentaire باش تبارطاجو la vidéo، خاطر جاب لي ربي ماش تبارطاجي مليح، خاطر عندي شحال ما حطيتش. وباذن الله ماش نزيدو نسحبو خاوتي، راهم جايين فيديوهات normalement شابين في رمضان ان شاء الله خاوتي. المهم حاجتين بزاف bizarres صرات في هاد ال Coupe d'Afrique، هي كي حكموا رؤوف بالقاسمي خاوتي. جاب لي ربي بزاف منكم لهم سامعين بالحكايه. السيد كان قاعد في امان الله، هاي نفحت له شغل يدير نكتة، قال زعما مستر حنديرها تحتي، و normalement شغل شاف jus طايح، هيا قال لهم راني درتها تحتي. هيا كاينين عباد شغل ما باش كيفاش نوصفهم خاوتي، شغل بنادم ما عنده حاضر ما عنده مستقبل، ملي ينوض صباح تلقاه يتضارب في les pages تاع فيسبوك على باللي القفطان مروكي ولا قفطان جزائري خاوتي. تلقاه ما يخممش باللي هذا اللي هو قدامه خاه في الاسلام ولا، همه الواحد انه هذا جزائري ولا هذا مروكي لازم نأهديه ولا لازم نكلاشي، تلقاه يروح عنده نتوما سراقين نتوما ما باليش، وفي الاخر شغل ما هو رايح يربح والو خاوتي. وكاين تاني هذاك فوبيا خرج وبدا يقول باللي هذاك اللي خامج وهذاك باسل، وقعد يقول باللي قاعد يدير في دراما باش كي يدير live الناس قاعد يجوا يشوفوا ال live ديالو يا. باباه ولا يماه يطلقوه ولا او برا، هو برا هو يطول في الحكاية باش كي يدير live جو كاع طلقوه، هو برا هو برا برا هو خلاص طلقوه، هو يدير في الدراما، ما فيهاش ما فيها والو. هاتشو دوكا هذا يا بنادم، السيد راح ي défouler، يلقى روحو يتجرجر في المحاكم. وكيما يخرج ويدير live انت تقول عليه بلي قاعد يدير دراما وراه قاعد يروج ال live ديالو. انا وحدي ما نحبش les lives تاع رؤوف بالقاسمي، mais jamais راح نخرج نهضر كيما هكايا. المهم خاوتي، دوكا نروح نشوفوا راي تاع بعض الزملاء في العمل، المحللين الرياضيين كيما انا، يعني راك شايف. نوافقوا فيها. رفعونا لا ولا غنتكلم الحقيقة شيخ. انا والله انا ما نمدش هكذاك الورود. انا وافقتك، اني نتبعك، سمعت كاع واش هضرت، عندك بزاف امور وافقتك فيهم، بزاف امور ما وافقتش فيهم. صح، الكلمة اللي شدتني، محمد عنده الحق فيها، رفعوا لنا ال rythme لاعلى درجه، ما قدرناش نلحقوا معاهم. قلنا المنافس قوي. ما قدرنا، يعني جايك. لكن السؤال اللي واحد خليني مازال ما نكمل. جاوب عليه. خليني نكمل لك. علاش اليوم بدنيا ما كناش في ماشي المستوى؟ ما كناش في المستوى محمد. كنا هاني ملاح جايك. بدنيا اليوم. اسمعني محمد. لا، ما اسمعني. كناش في معليش، المستوى. خليني هناك نكمل لك. فوارق بدنيه. خليني نكمل. فطريا محمد جرينا رفع لك. حكمة. اسمعني، احنا عندنا المستوى البدني تاعنا ونيجيريا عندها المستوى البدني فطريا تاعها. احسن منك. يعني ما فهمتش واش كان قصدو بن شيخ كي قال جنائيا، mais اللي فهم يكتب لنا في les commentaires. يهضر حركة تاع يوتيوبر خاوتي، والله غير راهم بداو يجوني، خصني غير نلحق 1K، هذا ما كان خاوتي. المهم دوكا نقول لكم رايي. déjà حبس كيما راك يا خو، معناتها كي جيت راح نقول رايي راك خارج، déjà اللي يخرج كاع. انا في رايي هادي راهي حاجة بزاف هايلة ان خرجنا من Coupe d'Afrique. احبس قبل ما تهبط طيح لي في les commentaires، راني شايفك، والله غير راني شايفك. علاه؟ خاطر كنا رايحين نلعبو contre المروك، والمروك déjà شحنا معاهم راهي بزاف زادت خاوتي، surtout مور الاغنية ديالهم هذيك الاخرى تاع انايا كونغولي وكذا. كان قادر مور الماتش تصرا قوجا bagarre، كنت تربح الجزائر ولا تربح المروك. تما جاب لي ربي اصلا المنظمين شراو l'arbitre غير باش يفيتيو هاد لوك المشاكل اخاوتي ويضمنوا انه الجزائر ما تكاليفياش. المهم في الاخر حبيت نقول لكم ما تنساوش ديروا j'aime و abonner. ان شاء الله هذا الفيديو دوك يجي طويل شوية، والفيديو الجاي حيكون بزاف قوة خاوتي، و vrai قادر انه اليوتيوب يسيبريميه، تما تيك سيو تفعلوا هذاك زر الجرس باش يبان لكم. وخاوتي ماشي نزيد ندير قران مع الاخر. علاه؟ ما ماشي خاطر خرجت من الاسلام، خاطر كاينين عباد راهم يديروا copyright على القران خاوتي، شغل يحط فيديو تاع قران في اليوتيوب، من بعد كيدير شغل حقوق ملكية على هذاك فيديو تاع القران. هيا كي نجي انا وندير قران نربحو شوية حسنات، نلقى بلي الفيديو دالي copyright وما يتبارطاجاش مليح، تما ماش نزيد نديرو. تهلاو خاوتي. I miss the old Kanye, straight from the dough Kanye, chop up the soul Kanye, set on his goals Kanye. I hate the new Kanye, the bad mood Kanye, the always rude Kanye, spaz in the news Kanye. I miss the sweet Kanye, chop up the beats Kanye. I gotta say, at that time I'd like to meet Kanye. T.I.M.